خليك إنسان بسيط، ما تحملش نفسك فوق طاقتها، سامح وتغافل، وبلاش تشيل في قلبك من حد، ابتسم في وش الناس وخليك مصدر للطاقة الإيجابية. ما تستناش سؤال من حد، وابعد عن العتاب، حب اللي يحبك والباقي إلقى عليهم السلام. نقي قلبك من أي حسد أو غيرة أو حقد. اتمنى دايما الخير لكل، افرح لفرح غيرك واحزن لحزنهم. خلي لسانك طيب وعفيف، فكر في أثر كل كلمة بتطلع منك على اللي قدامك. كن انت الشخص اللي ربنا سبحانه وتعالى اصطفاه لجبر خواطر عباده. خليك هين لين، افتكر اننا مجرد ضيوف على الدنيا. عيش بين الناس بسلام، وسيب ذكرى طيبة في قلوبهم كلهم، ما تتمحيش أبدا. تحياتي يحيى شيخ.